السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنتعلم إزاي نقرأ الكلمة وندمج الحروف دي. ماشي. أول حاجة بيقول هنا كاف ر ي م. إحنا هنتعلم ندمجها. أول حاجة لو جينا نكتب الكاف في أول الكلمة بتتكتب إزاي؟ بتتكتب كده، هتبقى كده ك ري يم كريم. ولو جينا نشوف الكلمة ديت هنلاقي فيها مد بالياء. تمام. يبقى تاني الكاف في أول الكلمة بتتكتب كده. تمام. الره ديت بتعتبر من الحروف الرفاصة. ماشي. فبنشبك في اللي قبلها، انما اللي بعدها ما بنشبكش حاجة فيه، واحنا كنا شارحينها على القناة عندي قبل كده. يبقى الره من الحروف الرفاصة بنشبك في اللي قبلها، انما اللي بعدها ما بنشبكش حاجة فيه. ماشي. والميم عادي، حرف عادي شبكناه في اليه عادي. تمام. وهنا لو قلنا هنا في الكلمة ديت كريم، دي فيها مد بالياء، والممدود بتاعها هيبقى ايه؟ هيبقى الراء اللي هو الممدود اللي هو بيبقى قبل المد. تمام. طيب هنا نيجي هنا، لو جينا نشوف را، هنشبك حاجة في اللي بعدها؟ لا. لو كان عشان ده حرف رفاص بردك، ما احنا قلنا الحروف الرفاصة الالف والواو والدال والزال والره والزاي. ماشي. دي كلها حروف الرفاصة. ماشي. فالره طبعا من الحروف الرفاصة، فهنشبك في اللي بعدها؟ لا. لو في قبلها نشبك فيه. طيب والحاء في نص الكلمة بتتكتب ازاي؟ كده رحيم. انا سامعه حد بينطق، نيجي ننطقها رحيم. تمام. طيب الكلمه اللي بعدها، ها الحاء في اول الكلمه نكتبها ازاي؟ دي حروف منفصله، احنا عايزين نشبكها في بعض بحيث تكون حروف متصله تكون كلمه. ماشي. فدي الحاء في اول الكلمه، هنشبك فيها عادي، مفيش حروف رفاصه فيها، اللام عاديه. والياء هنشبكها فيها عادي. والميم اصبحت ايه؟ حليم. لو جينا نبص كريم رحيم حليم، لو جينا نبص كل ده فيه ايه؟ مد بالياء. طيب لو جينا نشوف في الاول الكلمه الممدود ايه اللي بيبقى قبل المد؟ اللي هو الراء. لو جينا نشوف في الكلمه ديت ايه اللي قبل المد؟ اللي هو الممدود اللي هو الحاء. هنا في مد بالياء بردك. طيب ايه اللي هو؟ يبقى تاني يا اي حاجه، اي المد بيبقى اللي قبله اسمه الممدود. تمام. يبقى المد اللي قبله بيبقى اسمه الموجود. ولو في حرف من الحروف الرفاصة اللي احنا قلنا عليها، اللي هو الألف والدال والزال والراء والزاي والواو، الحروف ديت احنا ما بنشبكش حاجة بعدها، بنشبك في اللي قبلها بس. ماشي. انما بعدها بتشوك اللي بعدها، ما بنشبكش فيه حاجة. ماشي. انما اللي قبلها بنشبكه فيه عادي. زي ما جينا هنا وقلنا ايه؟ كريم شبكنا في الره، مع ان حرف رفاص شبكنا فيها الايه؟ الكاف، انما بعدها بتشوك اللي بعدها، فمش هينفع ايه؟ مش هينفع ايه ان احنا نشبك فيه اللي بعدها حاجه. ماشي. هنا ايه؟ استهجوا معايا كده. كريم، رحيم، حليم. تمام كده. ماشي. وعرفنا ازاي بنكتب الحروف في اول الكلمه في الكلمات ديت. يا ريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.